هما أشهر ثنائي من رواد أعمال الإنترنت وعالم الحاسوب، صديقان جمعهما طموحات وأهداف مشتركة، وحاز من المهارات ما يكمل كل منهما الآخر. أنشأ الثنائي البارع أشهر محرك بحث في العالم، وهو محرك جوجل، ليحصل محرك البحث الشهير على مليار من طلبات البحث اليومية مع وجود إعلانات جوجل، فإن كل كبسة زر تجعل الشركة تربح المال. وليس ذلك وحسب، بل إن الشركة لديها المئات من المنتجات بما يتعدى 100 خدمة ومنتج جديد. ولد سيرجي عام 1973 في موسكو الاتحاد السوفيتي لوالدين يهوديين روسيين، كلاهما خريج جامعة موسكو الحكومية. كان أبوه بروفيسور رياضيات في جامعة ميريلاند، وأمه باحثة في ناسا. هاجر برين وعائلته إلى الولايات المتحدة من الاتحاد السوفيتي وهو في 6 من عمره، حيث يدعي والدا برين أن الحزب الشيوعي في الاتحاد السوفيتي لم يتح الفرصة لليهود، وأنهم تعرضوا لمعاملة قاسية لكونهم يهودا أثناء إقامتهم هناك. التحق برين بمدرسة ابتدائية في ولاية ميريلاند، ولكنه حصل على تعليم إضافي في المنزل، حيث أن والده بصفته بروفيسور في قسم الرياضيات في جامعة ميريلاند شجعه على تعلم الرياضيات، وساعدته عائلته للمحافظة على طلاقته في اللغة الروسية. حصل على درجة البكالوريوس من جامعة ميريلاند مع مرتبة الشرف على خطى أبيه وجده، دارسا الرياضيات وعلوم الحاسب. بعد تخرجه انتقل إلى جامعة ستانفورد للحصول على شهادة الدكتوراه في علوم الحاسب، حيث التقى لاري بيج، والذي أصبح شريكه في بدء محرك البحث العملاق جوجل. أما لورانس إدوارد بايغ فقد ولد في 26 من مارس عام 1973 من أم يهودية، وقام جده لاحقا بالهجرة إلى دولة إسرائيل المزعومة. برغم ذلك فإن لاري لا يتبع أي دين رسمي، فهو لا ديني. حصلت أمه غلوريا بايغ على ماجستير في علوم الحوسبة، مدرسة برمجة الحواسيب في جامعة ولاية ميشيغان، وأبوه فيكتور بيغ كان أستاذ علوم الحوسبة والذكاء الاصطناعي في جامعة ولاية ميشيغان، وكان أحد أوائل الطلاب الذين نالوا شهادة دكتوراه الفلسفة في علوم الحوسبة من جامعة ميشيغان. أخوه الأكبر هو كارل فيكتور بايغ الابن. عرف عن لاري في طفولته شغفه بكيفية عمل الأشياء، وحصل على أول حاسوب منزلي سنة 1978، والذي كلف الكثير من الأموال. تخرج لاري في جامعة ميشيغان بدرجة البكالوريوس في هندسة الحواسيب مع مرتبة الشرف، ثم نال درجة الماجستير في علم الحوسبة من جامعة ستانفورد. أثناء انتظامه في الجامعة بنى لاري طابعة من مكعبات ليغو، وكان عضوا في فريق السيارة الشمسية، وكان رئيس جمعية إيتا كابانو الشرفية للهندسة الكهربية والحوسبة. في صيف 1995 تقدم لاري للالتحاق ببرنامج لدرجة الدكتوراه، حيث تعرف بسيرج برين الذي كان متطوعا لمرافقة الطلبة الذين يفكرون في الالتحاق بالجامعة لتعريفهم بها وللإجابة على تساؤلاتهم. أثناء تفكيره في موضوع لرسالته انضم إليه زميله في الجامعة وصديقه المقرب سيرجي في مشروعه البحثي المسمى باكراب. في مقابلة مع مجلة The Economist قال برين مازحا: كلانا مزعجان نوعا ما، حيث يبدو أنهما لا يتفقان على العديد من الأمور، ولكن بعد قضاء بعض الوقت سويا أصبحا قرينين ثقافيين وأصدقاء مقربين. وكان تركيز برين منصبا على أنظمة البحث عن المعلومات، بينما كان لاري بيغ مهتما بتطوير كيفية معرفة أهمية الورقة البحثية من خلال الاستدلالات منها في أوراق بحثية أخرى. فقام بكتابة ورقة بحثية بعنوان تركيب محرك بحث بالنصوص الفائقة على الشبكة العنكبوتية، وبجمع أفكارهما سويا قام بجلب أجهزة حاسوب رخيصة في غرفة سكنهم الجامعية، وقام باختبار تصاميم محرك البحث الجديد على الشبكة. وأخذ مشروعهما ينمو بسرعة كافية لدرجة التسبب بمشاكل في القاعدة التحتية للحاسوبيات، ولكن عندما أدركوا أنهم نجحوا في إنشاء محرك بحث قادر على البحث في الويب، قاموا بإيقاف دراستهم للدكتوراه للتفرغ للعمل
العمل على مشروعهم. استخدم بيج وبرين مهاراتهما الأساسية السابقة في لغة HTML لإعداد صفحة بحث بسيطة للمستخدمين، إذ لم يكن لديهما مطور صفحات ويب لإنشاء أي تفصيل مرئي. بدأ في استخدام أي جزء حاسوبي يمكنهم العثور عليه لتجميع القدرة الحاسوبية اللازمة للتعامل مع عمليات البحث التي يقوم بها المستخدمين المتعددين مع تزايد شعبية محرك البحث بين مستخدمي ستانفورد. احتاج خوادم إضافية لمعالجة الاستعلامات، وفي أغسطس عام 1996 أتيحت النسخة الأولية من جوجل على موقع ستانفورد على شبكة الإنترنت. وفي عام 1998 أسس لاري وسيرجي محرك البحث الخاص بهما، وقد أطلق الباحثان على هذا المحرك اسم جوجل، ويشير إلى المصطلح الرياضي جوجل الذي يعني الرقم 1 مضافا إلى 100 صفر، وذلك لإظهار عزمهم على تطوير محرك بحث يوفر قدرا هائلا من المعلومات على شبكة الإنترنت، ليصبح جوجل منذ ذلك الحين أشهر محرك بحث على الإطلاق، بمعدل محاولات بحث بلغ حوالي 5.6 مليون محاولة يوميا خلال عام 2013. يقع مقر الشركة الرئيسي في وسط منطقة وادي السيليكون بكاليفورنيا، وطرحت الشركة أسهمها لأول مرة في أغسطس عام 2004، ليصبح كل من لاري بايغ وشريكه سيرجي برين من أصحاب المليارات. يعمل برين على مشاريع أخرى أكثر خصوصية تتجاوز نطاق جوجل. يحاول مثلا هو وبيج المساعدة في حل مشاكل الطاقة والمناخ في العالم في فرع جوجل الخيري google.org الذي يستثمر في صناعة الطاقة البديلة لإيجاد مصادر أوسع للطاقة المتجددة. وتقر الشركة بأن مؤسسيها يريدون حل المشاكل الكبيرة حقا باستخدام التكنولوجيا. استثمروا في أكتوبر 2010 في مشروع إنمائي رئيسي لطاقة الرياح البحرية لدعم شبكة طاقة الساحل الشرقي، والذي سيصبح في نهاية المطاف واحدا من نحو 12 حقلا للرياح البحرية مقترحة للمنطقة. وقبل ذلك بأسبوع قدم سيارة يمكنها بالاعتماد على الذكاء الاصطناعي قيادة نفسها باستخدام كاميرات الفيديو وأجهزة استشعار رادارية. سيواجه سائق السيارات المزودة بأجهزة استشعار مماثلة حوادث أقل في المستقبل، وبالتالي يمكن تصنيع سيارات أكثر أمانا وأخف وزنا وتستهلك وقودا أقل، حيث يساهم لاري كذلك في شركة تسلا موتورز التي تطور سيارات كهربية. في عام 2006 اشترت شركة جوجل الموقع الإلكتروني يوتيوب، أشهر المواقع الإلكترونية لمقاطع الفيديو التي يبثها المستخدمون، مقابل 1.65 مليار دولار من أسهمها. في سنة 2007 كذلك سمتهم مجلة بيسي وورلد على رأس قائمة أهم 50 شخصية في عالم الويب. وتلقى أيضا كل من سيرجي ولاري جائزة ماركوني فاونديشن المرموقة عام 2004. وبلغت ثروة لاري بيج في 2019 حوالي 56.2 مليار دولار، مقابل 54.2 مليار دولار لسيرجي، ليحتل مركزا متقدما في قائمة فوربس لأثرياء العالم. تزوج برين من آن وجسيكي والتي تعمل في مجال التكنولوجيا الحيوية في الباهاما في 2003. يقوم آن وبرين بتطوير طرق جديدة للوصول إلى المعلومات المرتبطة بالصحة، ورزق بابن في أواخر عام 2008 وابنة في أواخر عام 2011. وفي أغسطس 2013 أعلن أن برين وزوجته قد انفصلا بعد علاقة برين الرومانسية بمديرة التسويق في جوجل جلاس أماندا روسنبرغ. أصيبت والدة برين يوغينيا بمرض الشلل الرعاش، فقرر برين في عام 2008 التبرع للقسم الطبي بجامعة ميريلاند حيث تعالج والدته. على الرغم من طلاق سيرجي برين وآن وجيسكي، إلا أنهما لا زالا يديران معا The Brain وجيسيكي فاونديشن، مؤسسة برين وجيسيكي الخيرية. استفاد برين من خدمات 23andMe الخاصة بآن وجيسيكي، واكتشف على أنه على الرغم من أن مرض باركنسون ليس وراثيا بشكل عام، فإنه هو وأمه يمتلكان طفرة في جين LRRK2 الذي يزيد من احتمال إصابته بالمرض في سنوات لاحقة بنسبة تتراوح بين 20% و80%. وعندما سئل عما إذا كان الجهل ليس نعيما في مثل هذه الأمور، ذكر أن معرفته
الأمر تعني أنه يستطيع اتخاذ تدابير لمنع ذلك. بينما تزوج لاري بيج عام 2007 من الباحثة لوسيندا سوثوورث الحائزة على الدكتوراه في الطب الحيوي، ورزق الثنائي بطفلين كارل فيكتور وغلوريا، وهو يعتبر اليوم من بين أغنى 20 رجلا في العالم، وموقعه جوجل هو محرك البحث رقم 1 في العالم اليوم.